باللبناني. والله بعد احسن، حتى ما مرة نزل. يقول اهلي والعادل يريدون. عود يمك نازل يا. وش هذا؟ اذا متغدى يا بسوي لها طريق للحجيه، الحجية حجيتنا عراقية اصلية على راسي. وعبرت الشط على مودك خليتك على وين؟ طلعت اضرب مني. الله محمد وعلي، هذا سيد الحليم ترى مشاله وايد، يمكن هي دلالة مخضر. وين ابو البلنقو؟ راس اربع شوارع. يقول وانا لما حبيتك خطر على بالي لك اللي قرا لك واللي راح يقرا لي. شوي عندي. لا لا، الجير. اخ اخ آخ. يا ما انا اجيك البيت. موال موال على ياس الدين. صار بلاش. يقول لهلي وياكم يا لذ العيش ويطيب ويطيب ونسايمكم تداوي الجرح ويطيب. يبا يا يبا يا يبا. الله الله. تعلمت الوفاء منكم والطيب والطيب. هل اهل الماء. هاي قبل حكي قبل، هاي مو هسه. لا تنسى الحج. اي والله يا با يا دخلك من. إيه. حج ما تنسين. باب بيتكم. يقول له هلي هلي، قال له داعي ومعي بابا عراقيين لك، عراقي بعزته ومجده يغنون، علم عالي ظل ما بين الاعلام، لك الوطن غالي. كلهم من اسمه جماعة سبايكر وجماعة كل افراد من اللبسان. عجيب. وسخ نكسره. عجيب. دمرني والله. عجيب. اوي اوي تمي فيديوك. إيه. وداده شكو اخ، بروح على ابوك مو تضرب بلنك بالريال يابا. إيه. وصلت وصلت. شوف. حج وين راح تروح هسه؟ حج وين راح تروح؟ البيت من بيتك. هذا مفتح. فتح لك الف رحمه على المسيح يابا في مرة مو تقربوني ورايا. لا، روح اخذ بلنقو روح. دير بالك علي حجي، دير بالك علي.